بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل محمد بعدد رحمة الله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل محمد بعدد فضل الله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل محمد بعدد خلق الله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل محمد بعدد ما في علم الله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل محمد بعدد كلمات الله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل محمد بعدد كرم الله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل محمد بعدد حروف كلام الله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل محمد بعدد قطر الأمطار. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل محمد بعدد ورق الأشجار. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل محمد بعدد رمل القفار. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل محمد بعدد حبوب والثمار. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل محمد بعدد ما أظلم عليه الليل وأشرق عليه النهار. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل محمد بعدد من صلى عليه. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل محمد بعدد من لم يصل عليه.
اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل محمد بعدد أنفاس الخلائق. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل محمد بعدد نجوم السماوات. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل محمد بعدد كل شيء في الدنيا والآخرة. وصلوات الله تعالى وملائكته وأنبيائه ورسله وجميع خلقه على سيد المرسلين وإمام المتقين وقائد الغر المحجلين وشفيع المذنبين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وأهل بيته والأئمة الماضين والمشايخ المتقدمين والشهداء والصالحين وأهل طاعة الله أجمعين من أهل السماوات وأهل الأرضين برحمتك يا أرحم الراحمين يا أكرم الأكرمين. والحمد لله رب العالمين.